مع صغيراتنا في الدكتور كيدز. دكتور كيدز على حياة FM، زهرة الحياة. صباح الخير، نهاركم زين، نهاركم فل وياسمين ووراق بوميتين، ها، وورد على الخدين، هكا ولا؟ نعم صحيح، احنا اصدقائي الاطفال ثم باش تتعداو في اذاعة الحياة، الاذاعة الصحية الاولى تونس، وخاصة يتعداو فيها اصدقاء ما شاء الله عليهم مزيانين ومحلاهم. باهي، ديما نسمع اذاعة الحياة على 90.3. باهي، عندي وليد ما شاء الله عليه محلاه، بكري يغزر لي في خزره جميلة. عسلامة. عسلام. شنو احوالك؟ لاباس. ça va؟ اي. الحمد لله. شو اسمك يا جميل؟ زكريا. اسمه زكريا، محلاه الاسم هذا، نحبه انا الاسم هذا. زكريا شكون؟ بن احمد. اسمه زكريا بن احمد. قداش عمرك يا زكريا؟ 5 سنين. 5 سنوات. في بالك اللي انت كراك قوي؟ اي. فاش تاكل؟ قل لي شنو الاكلة تاكل فيها؟ معجون. ياكل في المعجون. اي شنو اخر؟ صايم ساعة ولا فاطر؟ قل لي. فاطر. انت وشكون فطرت؟ انا وخويا. وخوك كبير ولا صغير؟ صغير. وش فطرت؟ احكي لي. بريك. اي. وسلطة مشوية. الله الله يا عيني، الله الله. اي. وبطاطا. وبطاطا يا بطاطا. اي. وحوت. زاد. اي. وشنو اخر؟ وكهو. فماش اسد هكا في العشاء؟ لا. بالحق. نحن اصدقائي باش نحافظ على صحتنا، شنو نعمل بعد ما نتعشاو؟ نغسلو السنينة. باش نغسلوهم بالسنينة؟ بالفرشات. بالفرشات كهوا؟ بالمعجون. بالمعجون نغسلو دائما. قداش من مرة في اليوم؟ مرة ولا مرتين؟ مرتين. صحيح. وقت نفيقوا من النوم شنو نعملوا كي نفيقوا من النوم؟ نغسل سنية. وشنو اخر زاد؟ نغسل وجهي. صحيح. بعد نشوي بالباهي هكا ولا؟ اي. صحيح. وكي نفطروا نحطوا على الطاولة هكا ولا؟ ما ناكلوش على القاعة. نحطوا على الطاولة. وما ناكلوش في الشارع هكا ولا؟ اي. وكي ناخذوا حاجة ماكلة نشيروها من عند محل نظيف. اي. صحيح. هو يحترم الشروط الصحية. هكا. صحيح. انت محلاك، انت تعرف كل شيء. اي. صحيح. قولي انت باش تولي كبير كبير هكا، ها؟ اش تحب تولي؟ طيار. هو يحب يولي طيارة. وتهز معاك عمي الدكتور كيدز؟ اي. وين نمشيو؟ للبحر. نمشيو للبحر. هو جاب طيارة باش يرميني من الطيارة في البحر ونعملوا تبحيرة بيه هكا ولا؟ اي. بيه. اي تغني لي غنية ولا تقري قرآن؟ قرآن. باش يقري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله مولانا العظيم. صدق الله مولانا العظيم. هذه هي سورة البقرة، فيها آيات هما يتسموا آيات الكرسي. يعطيك الصحة ما شاء الله عليك. نعطيو تصفيقة، الحقيقة يستحق تصفيقة كبيرة كبيرة، خاطر هو قداهم بالقدا. ونقول لكم أصدقائي شاهية دكتور كيدز. دكتور كيدز على